ما شاء الله كلها اليوم طيرة. هاي طيورنا فوق. هذا الفرخ لسه قاعد يكرش. قاعد في طيور هان. بدر لا يا رب ما يفسد. تعي هذول تعبن فراخ لسه نكرش فيهن جديد والنورقة راقطة. تعي أدراك زبل من هناك. خلينا نرجع الحمام تحبس براحتها. يعني هذول بطيرن صح، هذول لسه فراخ خان. هذولاك الفرخين قاد نقرب. هاي بينات بوز ومراسل اسود. هذا الفرخ كمان نكرش فيه ان شاء الله ما يزبل زيها او يفسد. هاي الحمام كومت مع بعضها كوم كامل شبكات. قاعد صاحبنا بكيش قاعد. في غاد واحد طير كمان ما بعرفش اذا مبين او لا. تعي طعمت الحمام قبل شوي يمكن هسه تعبانة كثير. فرخ ماكل هوا. نور القراق طاب. تعبان بس ما شاء الله فرخ حلو. والمراسل شامل حلو برضه. ابغى له فلت لحاله طاير لحاله. كان في كشة ثانية بعيدة هيها. مش عارف حمام تعبانة وماكلة هوا. انا اجرب احط التلفون وخليها تنزل وصورها على التلفون. شو اسوي هذا تحت هيك